عرف شويه. هي دوي شويه، ديك العربية تعرف شويه، تكلم معاها، obligé تكلم معاها. واش فين كيخرجوا؟ هانتوما هناك هاد البلاصة اللي جيت فيها الديور قدام، فيها الديور. ها هو وحسن وحسن وحسن. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. كيف ما العادة الخوت، جيناكم في فيديو جديد، وفيديو اللي غادي يكون مختلف، يعني مختلف على الفيديوهات الاخرين. ما عرفناش البلاصة اللي غنمشيو لها بالضبط، مازال خدينا قرار باش اننا نخرجوا، mais مازال ما عرفناش فين بالضبط. واش غادي نخرجوا على مدينة مارسيليا ولا غادي نكونوا كنتواجدوا في مدينة مارسيليا. يعني هادشي اللي غادي تشوفوا معنا في هذا الفيديو اليوم. غتكون واحد البلاصة اللي زوينة حتى هي، وغتكون واحد البلاصة اللي مختلفة، وغادي نعيشوا فيها بزاف تاع اللعيبات اللي غادي تشاركوهم معنا نتوما. نمشيو نفطروا دابا، نشربوا قهوة ديالنا، من بعد نفيزيو بالضبط واش غنخرجوا من مدينة مارسيليا ولا غادي نمشيو غير لجناب مدينة مارسيليا. المهم الاهم كامل من هذا الفيديو هذا ومن هادشي كامل هو اننا نفوجوا مجموعة. نبداو الفيديو. الا كنتي اول مرة كتفرج فيا ما تنساش دير abonner باش يوصلك اي جديد تاعي. الا كنتي كتهتم بالمحتوى ديال الطبيعة الخلابه ما تنساش دير abonner، راك ضعتي في هذا القناة الا ما درتيش abonner. وخلي لنا شي j'aime ودير شي commentaire، ومرحبا بالناس الجداد. ضروري انك مطرق ال marché السوق كيف ما كتشوفوا، يعني في ال marché هنا في السوق هنا فين باش نفطروا الدراري، فطروا فطور مسمان بالعباد تاع المغرب، المهم ديال البلاد، داكشي طبيعي، فهمتوني اخوتي. المهم احنا في ال marché دابا كما كتشوفوا، غنمشيو دابا باش نفطروا ومن بعد يفتح ربي. خليكم مع الفيديو. يعني هنا تقدر انتم كلشي كيف ما كتشوفوا كاين. انا ديما مولف الفطر ببيتزا جامبو هذيك. سلام داير سي لاباس؟ ياك الله الحمد لله. عطينا morceau jambon الله يحفظك. جامبو كيف ما كتشوفوا الخوت راه كلشي هنا بال détail. بيتزا يعني بيتزا قادر تشري détail، تشري منها morceau، ما تديش بيتزا كاملة، قادر تشري morceau. وديما كنجيو كنفطرو حنا هنايا، يعني جينا ديما هادي عادتي هنا كنتجا هاد ال morceau ديال ال jambon هذاك، ما فيه لا طوماط لا حتى شي حاجة، لا ماتيشه لا حار لا فلفله لا توابل لا والو، fromage c'est tout. وهادشي اللي كاين. خليكم مع المسمى. المهم كيف ما كتشوفوا الخوت، من بعد ما فطرنا جينا دابا باش نشوفوا الوجهة اللي غادي نمشيو ليها، اللي هي فقنا في الصباح ما عارفين، يعني ما عارفينش الوجهة اللي غنمشيو ليها. دابا كيف فطر بنادم عرفنا دابا وين غادي نقصدو. غنمشيو واحد البلاصة قريبه من مارسي، ما غنخرجوش على مارسي، mais جاية في الخرجه تاع مارسي كيسموها ب la Pointe Rouge. ومن هنا غادي ناخذوا ال bateau ديالها اللي كيدي ليها، نقطعو ال ticket تاعنا، نديرو المسائل كاملين ونركبو ونتلاقاو تما. يعني مشينا لجزيرة فخيوت شفتوها معانا، مشينا لليستاك شفتوهم معانا، يعني دورناكم في بلايص اللي قراب لينا هنايا. بقات لينا هاد البلاصة هادي وبلاصه اخرى يعني اللي قراب من هنا من مارسي، ومن بعد غادي نديكم وغادي نخرجوا من مارسي وغنمشيو لبلايص اللي هما واعرين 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 بزاف. داكشي علاش دير abonner باش اي فيديو واي حاجة لحتها تكون انت من الاوائل اللي كيتفرج في الفيديوهات وتمتع معنا. وخلي لنا شي j'aime وشي commentaire زوين. كنشوفكم كاملين ومرحبا بالناس الجداد، تحياتي لكم. كما شفتوا المرة اللي فاتت مشينا في هذاك الكبير، راه هو. مشينا في هذاك هو اللي كيدير جزيرة خيول، ودابا غادي نمشيو في هذا. يعني هذا صغير، جاي صغير شوية، غيدينا غير المنطقة هنايا، يعني لاصقه مع المدينة كاين، فهمتوني؟ يعني لاصقه مع المدينة، ماشي جزيرة معزولة ولا، يعني جاية وسط المدينة. وانتم كيف ما كتشوفوا الحالة هنا كيفاش دايرة. عرفتي الدنيا عامرة. باش اننا نركبوا وسولنا باش نقطعوا ال ticket، حيت مشينا لبلاصه التيكيات وكيتقطعوا اونلاين تما، قلنا non، قلنا la Pointe Rouge و l'Estaque شي بلايص يعني كتقطع ال ticket ملي كتبغي تدخل لل bateau، كتبغي تدخل. ملي جيت باش نقطع دابا ال ticket قالت لي وين غادي؟ قلت لها غادي la Pointe Rouge. قالت لي non هذا ماشي ديال la Pointe Rouge، la Pointe Rouge تسنى واحد 40 minutes، يعني واحد 40 دقيقة وغادي يجي. وعاودنا رجعنا وحنا باقي كنتسناو. وديما هذا المشكل هذا ديال التسنى كاين في هاد البطوات هادو. الا بغيتي تمشي في البحر وتشوف المناظر تشوف العالم، لازم عليك انك تعاني باش انك تخلق هذيك الساعة. المهم حنا نشاركوا معكم اي حاجة جاية في الطريق وحنا باقيين كنتسناو. ها هو يلاه جا، مشى ال premier هذاك اللي كيدي l'Estaque، دابا جا هذا هو اللي غيدينا la Pointe Rouge. Pour aller où? Ok. Deux? Ouais, c'est la cour. Ouais, monsieur. Merci. Merci. C'est bon, c'est bon, c'est bon, tout bon. Allez-y. Au revoir. ticket شديناها. عرفتو ما نعاودش لكم. طلعنا دابا كنتسناو، طلعنا كنتسناو باش يعمر شي واحد الحرارة، شي واحد الحرارة ترى بنادم واقف وكيعرف حرارة تزاد هاد اليومين، هاد البارح واليوم. شوف حرارة، الحرارة. غنتسناو يعمر باش نمشيو نكملو البلايص باش نمشيو، حيت راه كيمشي عامر اخوتي. المهم احنا دابا كنعرقو كنشفو هنايا كيتحرك نقولها لكم. هاي دابا démarrer الدراري، كاين معنا واحد صاحبنا اخونا هو algérien يسكن هنا في فرنسا، هو بغى يقول لكم شي حاجة، قال لي نهضر معاهم نقول لهم. هاي سلام. Je me permets, je vous passe le... Nous sommes actuellement dans le bateau avec le frère Ayoub. Tu parles arabe avec... Ouais, parle arabe. نعرف شوية. هي دوي شوية، هذيك عربية تعرف شوية، تكلم معاها، obligé تكلم tu parles arabe. السلام عليكم الدراهي. Bonjour de Marseille. Bienvenue à Marseille. مرحبا بكم à Marseille. مرحبا بكم. واش اسمك؟ محي الدين. محي الدين، ما شاء الله محي الدين، اسم مسلم على مسلم 100%. مزيان، هيا بصحتكم. ميرسي الدراري، merci pour abonner. Merci. شافوني الدراري قال لي واش عندك la chaîne؟ قلت لهم اه، قال لي عطيها لينا ندخلوا عندك نديروا لك abonner ونبارطاجيو مع صحابنا. وحتى انتم كذلك اللي كتفرجوا فينا وكتابعونا، ما تنساش انكم ديروا لنا abonner وبارطاجيو مع صحابكم باش تشوفوا معايا غير الجديد. ولا كيفيفري كيتهز داكشي كيخوي. Merci ها ميرسي. شو ال sac طاح، ال sac طاح عليه كاسكيت. غير بدا كيلعب بدا كيغوت ديما تزعزع. طاح ليه ال sac. عرفتي طاحت ليا كاسكيطه كانت كتخرج من هناك مشات. واحد القلعة دابا غنجي نفوتو بحدا هاديك القلعة هاديك وموراها واقيلا غادي يهبط، حيت ما عمرني مشيت ل Pointe Rouge هادي، حيت هاد البلاصة هادي اللي غادي ليها انا يعني نقدر نمشي لها انا trottinette ديالي، نقدر نمشي لها بالبيس، يعني عندها الطريق من البحر وعندها الطريق من اليابسة، ماشي بحال جزيرة فخيول اللي كنت فيها المرة اللي فاتت. جزيرة فخيول ما عندكش منين تمشي ليها من غير انك تمشي لها في ال bateau. اما البلاصة هادي اللي غادي ليها انايا يعني تقدر تمشي لها في transport اخر، ولكن ملي كتمشي بال bateau كتكون واحد المتعة وحده اخرى وكيكون déplacement زوين. احنا وصلنا. شادين الصف، انا شادين الصف مع عامر شوية. حنا دابا نخرجوا باش نمشيو نشوفوا ال coin فين غادي نمشيو، واش البلاصة اللي غادي نقصدوها في هاد البلاصة هادي بزاف. او كاين هذا داك ديال الغوص تما وين كيديروا ديك التجربات ديال الغوص وهذاك العالم. عاد شي نهار بنجي نديرو هنا، ندوزو شي نهار معاهم باش نجربو التجربة هذيك ديال الغوص ونشوفو داكشي كيفاش داير. المهم ها حنا وصلنا. عرفتي هاد البلاصة هادي في مارساي فيها غير الناس راكم عارفينها، من هنا يبان لكم ال plan باش تعرفوا البلاصة هادي كيفاش دايرة وشكون اللي فيها. ها انتوما ال matériel عمو، ال matériel وتعيش الحياة. ال matériel عيد هادي، عيد هادي ال matériel. ها يا خوتي ما نطولش عليكم، نمشيو نشوفو نقلبو فين نمشيو ونرجعو لكم. البلاصة ما عجبتناش الدراري، جيت لقيت يعني بلاج فهمتوني، كاين بلاج تاع برادو من ليه وكاين تاع la Pointe Rouge هذا، mais ماشي ما عجبنيش. هو زوين mais انا ما عجبنيش شوية مع عامر بزاف وهداك الشيء. يعني غنمشي نشوف شي بلاصة غنزيد للقدام، غادي نمشي نشوف les roches هذوك القدام، غنخرج من هنايا غنخرج شوية من هنايا نمشي لجهة، نبعد شوية نمشي لجهة الجبل ونقلب تما على شي coin ونشوف كيفاش البلاصة. هذيك البلاصة هذيك تما ما عجبتناش، جات شوية قريبه كاينه في en ville فهمتوني، وحنا كنقلبوا على الاخر تاع مارسي، يعني la Pointe Rouge جات في الاخر تاع مارسي، mais خصك مازال تزيد انت اللي قدام شوية وتقلب على بلاصة فهمتوني. حنا كنبغوا داكشي عشوائي، هداكشي مرة فاش كيجي داكشي style بحال هكاك الزواق وكدا وهادي كيجي داكشي مرة، mais حنايا ولفنا داكشي عشوائي، ما كنحسوش بحلاوته الا ما داز داكشي عشوائي وما قلبنا على وين نجلسوا وين نخرقوها، ما كاين والو. احنا دابا طلعنا لجهة شي roche، هانتوما كيف ما كتشوف غادي نمشيو ليه، حيت تما ليه بعيد بزاف. يعني نمشيو نشوفو هنايا ونشوفو العلام هنا كي داير، نهبطو ليه من هنايا نيت. ناري هادي ما عطاش يخدم لينا هنا ولا ما غيخدم لينا، والله ما عرفت. المهم غادي نشوف ونقلبو. حنا كنبغيو نجيو معكم هذاك الشيء. الصدفة على الصدفة، ما كاينش شي حاجة زعما مخططه ولا، ما كنعيشوا معكم داكشي direct. هاي دابا ما عرفتش والله ما عرفت. غادي نمشي نزيد نشوف شي coin اللي قدام هنا، غير طريق وصافي. نمشي نشوف واحد البلاصة واعرة هنايا، شوفوها نمشي نطلعو نجيبو شي حاجة من ناكلو معايا نقدر و déjà العود ما كاينش هنا باش تشعل ما حتى شي حاجة، حيت البلاصة انايا ما كنتش عارفها مزيان مزيان مزيان، ما عمرني جيت ليها، انا اول مرة جيت ليها وانتم كتشوفوا فهمتوني. يعني ما كاين لا عود هنا لا والو باش تصير، يعني عندي شوية تاع التيسير نمشي نشوف شي لعيبة. ها هو كاين هنا، نطلع نتمشى شوية ونشوف شي حاجة ناكلها طيبة ولا شي مول كيف بعيد هنا ولا شي حاجة نمشي ليه. خصني غير نانستالي دابا، نحط ال sac تاعي، نحط ال sac تاعي نجلس نرتاح واحد شوية ومن بعد نشوفو ديك الساعات شنو غادي ناكلو ونعومو وندوزو النهار. هنا كاينه بلاصة واعرة هنايا اخرى، لكن شوية جات في الطريق، ها تسمح جات في الطريق غيبقى يدوز عندنا بنادم، ولكن زوينة زوينة واعرة، غنجلس فيها هنايا normal. كاين واحد البلاصة واعرة هنايا مع واحد الديكور، ما نعاودش لكم، خليكم مع دابا النيت. احنا لقينا واحد ال piscine هنايا، هانتوما كما كتشوفوا piscine واعرة هنايا، جات ضليل هنايا، كاين الظل وجات piscine واعرة. غادي نمشي نشوفو دابا نريحو، المهم نريحو نانستاليو يبان لينا شنو هو بنديرو، واش نمشي نجيبو شي سركيله في البحر لداخل، واش نريحو هنايا ولا شنو هو غادي نديرو. المهم غير نريحو وخلونا معاكم. شوية هنديه وشوية برقوق وشوية banane، نسبقوا ال dessert هو الاول ونضربوها بشي عومه، ومن بعد نمشيو اننا باش ناكلوا واحد الساندويش ونكملوا نهارنا. الا كنتي وصلت الفيديو حتى لهنايا ما تنساش انك تخلينا ال like وخلينا شي commentaire، ولا كنتي عاد جديد في القناة تخلينا معاك شي abonné باش يوصلك الجديد ديالنا. كلشي كاين حداه. شوفوا شوف شو هاد ال coin هذا، هادي راه كانت الدار، هادي ها باش تشوفوا هنايا، ها هادي راه كانت الدار. حنا نطلعوا لواحد الباب الفوق تما، هادي كانت الدار. دابا نطلعوا لواحد الفوق، نطلعوا من الدروج، ها نطلعوا من الدروج. عرفتي واحد، يا سلام، عرفتي راك ساكن هنايا، يا سلام. حنا نطلعوا من الدروج. يلا دق دق، طلعوا من الدروج حنايا. ها هو وحسن وحسن وحسن، اخرج يا حسن. ها هي دار جات على شكل دار. شوف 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 كيفاش كتطلع هنا، يا سلام. عرفتي الدار هادي الله اعلم كاع شحال عندها، راه قديمة. مرسي هنا تا هي راه مرسي راه قديمة. شوف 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 لتحت الساس تاع التكلا، كلشي تكلا بالبحر. راه غتلقى دار قديمة هادي تا هي. شوف الدروج تاعها كيفاش دايرين، شوف الديكورات تما كيفاش دايرين، تلقى دار قديمة كان ساكن فيها شي وزير ولا ما عرفتش شكون اللي كان ساكن فيها. حيت انا راه جاي معسل، نزومي لكم شوية لينا بغا يبان لكم من ليك كيفاش دايرين السكنات باش تعرفوا اش كنقول لكم. يعني هاد البلاصة هادي فيها الديور هنا على جنب البحر، فيها دوك البراتش ديال les clubs هذوك ديال ال surf وديال اللعيبات كاملين، فهمتوني. مشيت عند قبيلة لقيتهم يعني عندهم اللعيبات تما، سولتهم واش يعني واش location واش كيكريو اللعيبات ال matériel، قال لي لا club عندهم جمعيه، قال لي club mais قال لي كاينه la magasin الفوق تمشي تريزيرفي عندها يجيبوا لك كلشي حتى لهنا. وحنا ما فينا اللي يمشي لل magasin ويطلع وهبط، حنا جينا لهنا c'est bon، عندنا باقي فين نزيدو مرة اخرى. واش فين كيخرجوا هانتوما، يعني هاد البلاصة اللي جيت فيها الديور قدام، فيها الديور قدام وفيها الديور جداد. هما سدوا الباب هنا باش ما يطلعش شي واحد يدخل الديور الاخر اللي كاينين تما، ودايرين فيها هاد الراس هذا الله يعلم كاع تاعش. هانتوما هاو دايرين ديك العلامات ديال انه راك دايرين دوك ال plaques تاع انه راه كيطلع الحجر، كيطلع الحجر من الجبل، يعني ترد البال لك انت تحت الجبال هنا وتحت الجروف اللعيبات راه كيتفرتت، يعني ترد البال. هادشي راه كامل عندهم تكرا. شوف ها شوف، جي فرش هنا فوطه وتبرد الا كانت الحرارة، واني شاكي. المهم داكشي جي بحال شي فراكه، جي هنايا وعطا الله فين تجلس، عطا الله فين تعوم، خذ راحتك. قلت لكم راني جبت معايا واحد اللعيبة باش نطيبها، mais هنا ما كاينش العود، ما لقيتش كيفاش نطيب ولا شي لعيبة، يعني ما كاين لا عود لا والو. بقات عندي دابا فيا الجوع، بغيت نتقدى شي لعيبة من هنايا ناكلها. كاين واحد الكرنفاله هنا، شوف واحد بروجيات، كاينين بروجيات صغار mais بعض المرات كيخونوا بنادم الوراق ولا شي حاجة. كرنفال ديال الساندويشات هي هنايا على الخرجه ديال البلاصة هادي اللي كاين فيها هنايا، يعني كتبيع الساندويشات projet خفيف ظريف mais فيه الارباح بزاف، ارباح بزاف. المهم حنا دابا نمشيو نشوفوا واش كاين عندهم هنا في الميني ونختاروا شنو بغينا ناكلو، يعني ناكلو شي حاجة اللي واضحة وباينه. شتي الميني اللي دايرين، حنا بغينا ندو الدجاج هذا poulet. Bonjour, excuse-moi, donne-moi un poulet s'il te plaît. Poulet tomate. Poulet tomate? Oui. نتسناو طيبنا ال poulet هذا، ناكلو الساندويش هذا ومن بعد نضربوها à pied، نمشيو نشوفو نرجعو في البيس ولا نرجعو في ال bateau. ها انت شوف معايا دابا، هذا فيه الدجاج والفرماج ومطيشه طوماط، بشحال؟ 7 اورو. كوكا fraîche يعني باردة بزاف 2 اورو. ال frites 2 اورو 50. يعني كيف ما قلت لكم مشروع ناجح، حدا البلاجات، حدا البلايص اللي كيخرج فيهم بنادم، اللي كي منتزهات، اللعيبات، يعني مشروع ناجح ناجح 100%. الله يسر على الجميع. 11 اورو 50 باش تقامت هادي كاملة. قولوا لنا حنا في المغرب شي بلاصة بحال هكا شحال باش غادي تاكل ساندويش بحال هكا بال frites و boisson؟ واش كاين شي فرق ولا ما كاين الفرق، ولا غير انا كيبان ليا، ولا الله اعلم. كما كتشوفوا الخوت، المهم دوزنا نهار زاهي، هو هذاك كوجنا معاكم، درنا ضحكنا شوية. هنا كنكون وصلنا للنهاية تاع الفيديو. الا كنتي تفرجت حتى لهنا ما تنساش انك دير شي like، الا كفاك الدراري ديما like يا صاحبي، ديما like وتطلع الفيديو partager يكون ممكن. وهادشي اللي كان معكم ايوب، تلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.